حبيبيات، السلام عليكم. ça va؟ بخير، هانيه، اموركم مزيان؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير في احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا هاد la vidéo ديال اليوم، كما شفتوا في العنوان وكما شفتوا حتى في ال miniature، اليوم فيديو ديالنا ديال اخر التحضيرات ديالي للسفر ان شاء الله باذن الله الى كتاب. مهم هاد la vidéo هادي كنمونطيها لكم وانا مسافره، وغادي نحطها لكم ان شاء الله باذن الله نهار اللي غادي يكتب على حساب، حيت موجده لكم فيديو قبل. داكشي علاش هاد la vidéo هادي غادي تكون واحد يومين تقريبا، نقولوا 3 ايام في السفر، عاد غادي تشوفوها ان شاء الله باذن الله. مهم نتوما كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ بغيت غير نقول لكم شكرا بزاف على les commentaires ديالكم في la vidéo اللي قبل. الهلا يخطيكم عليا، قلت لكم ديروا لي les commentaires بزاف وما بخلتوش عليا، الهلا يخطيكم، شكرا لكم بزاف بزاف. المهم البنات، كما شفتوا، اول حاجة بديت بها هو فقت. المهم هنايا من بعد ما درت la routine ديالي كامله، صافي غسلت هذوك les brosses ديال الماكياج حيت غادي نبغي نديهم معايا. صافي درت زويته لشعري وكل شيء، مشيت دوشت عند ماما، دوشت لولدي، صافي وجيت هنايا للصالون باش نركب الشفيرات، شفرة شفره. صافي وغادي نجي هنايا لواحد المحل، غادي ناخذ كلاكيطات حيت كانوا خاصيني على حسب البحر و الدار، voilà. مهم بيبيات، هنايا راه جمعت حوايجي بعد. صباح الخير، صباح الصباح. هذا الغد ليه لصقت شفار شفرة شفره، هذا الغد ليه. المهم هنا حويجاتي، راه البارح بلي جمعت حويجاتي وحويجات امجاد ولدي وكل شيء وهذا وباباه. هادو هما حويجاتي، ها نتوما طويتهم بحال هكا باش نلقى l'espace كتر. درت كاع حويجاتي هنايا، بيجاماتي، بوركيني ديالي، هنايا الكلاكيطات، واحد الشال، بيجامه. المهم كاع داكشي اللي غادي نلبس، تبديلات باش غادي اللي غنلبس واللي باش غنبدل. صافي وهنايا كاين هادشي ديال les produits skincare ديالي وهاد التخربيق والسويكات ديالي وكلشي، voilà. انا نوريكم حاجة بحاجه. هانتوما البنات، هاد la trousse هادي درت فيها هادو ديال السنان ديالنا، dentifrice، هاد la crème باش كندهنو الرجيلات، la crème solaire ديالي، la crème ديال الليل، هاد démaquillant هذا. ودرت هنايا هاد اللعيبات هادو، هاد الفوط اليوميه. وهنايا درت هنايا le gel nettoyant ديالي، درتهم في جوج قريعات، القرعة الاولى، القرعة الثانيه. هذا باش كنحيدو الشعر الزائد ها هو. وهاد اللعيبات هادو ديال ال démaquillant ومسك الطهارة ديالي، voilà. هنايا البنات درت داكشي ديال ولدي، شامبوان، مشيطه، la crème. مهم هادشي ديالو راكم عارفين، مشيطه ديالو وكلشي. هنايا درت النضيضرات و les accessoires ديالي والريحه ديالي. المهم داكشي اللي كيخص les accessoires. وهذا هنايا درت الملابس الداخليه، ما نحتاجش نوريكم. هنايا درت المكياج ديالي، كاع داكشي اللي خاص بالمكياج ديالي، ال powder، concealer، ما ديت لا fond de teint لا والو، concealer، ال blush، المهم راكم عارفين. هنايا درت دوك les déodorants ديالي، كاع داكشي اللي كيخص skincare. هذا باش كنحيدو الصباغه ديال الضفار الا كانت بحال هكا، كليت صفيره ولا المهم كليت شي مرقه بحال هكا، كطبع عليا الصفوريه في الضفار، ضروري من dissolvant كيتحتاج ضروري. هادي ديال الشعر ديالي، الزيت ديال الشعر، المهم البارفان ديال العرق. المهم كاع داكشي اللي كيخص skincare ديال كلشي تقريبا، le corps، ديال داكشي ديال تدوار، الشامبوان، كاع داك التخربيق، voilà. هنايا درت الفوطه وكلشي، ها هي. هنايا السويكات ديالي ها هما، voilà. درت هنايا واحد الريحة ديال راجلي. صافي هادشي تقريبا اللي ديت، وباقيين شحال من حاجات غادي نزيدهم يقدر. المهم انا غادي نشوف. وبالنسبة للصنادل وهذا درتهم في واحد ال sac اخر. هاي بيبيات، صباح النور، صباح الفنون، صباح الورد. كي صبحتوا؟ ça va عليكم؟ بخير، هانيه، اموركم مزيان؟ مهم كما شفتوا خلاص في العنوان، كما شفتوا حتى في ال miniature، اليوم اخر تحضيرات ديال السفر ان شاء الله باذن الله. المهم راه صورت لكم البارح واليوم. ما صورتش لكم فاش كنت نجمع باليستي وهذا. شوفوا حبوبه ديال السفر، عرفاتني غنسافر. شوفوا هي اش غدير اختي. العكس راه وجهي كان نقي هاد الايامات هادو حتى البارح. عندكم هادي وهادي وهادي، ولكن هادي اللي باينة بزاف. معليش، اصلا انا مبقيتش كاع كنديها فيهم، ينوضوا ولا يبقى ولا شغلهم هذاك. صافي، قلت لكم البارح خلاص جمعت la valise ديالي، ما صورتش معاكم حيت راكم عارفين. تا جيت البارح ما جمعتش باليستي بكري، تا جيت البارح عاد جمعتها وكل شيء وشو سميتو، وجمعت حوايجي وحوايج راجلي. المهم القضية مرونة. ايوا صافي، دابا فقت. المهم هما الشفارات راه صايبتهم خفافين زوينين، الواقع احسن من الكاميرا صراحه. دابا فقت، بغيت باش نحيد الشعر الزائد، واخا عام مؤخرا حيدتو، شفتو خفيف، واخا عام مؤخرا حيدتو، ولكن نعاود تاني نحيدو. شوفوا البنات اللي كيقولوا لك لا راه هاد فلامينغو هادي واحد موتور غيقول لكم هاد فلامينغو هادي لا راه كتزرق، لا راه كذا، لا راه كتكثر الشعر. شوفوا البنات، على حسابك نتيا وشعرك كيف داير، فهمتوني؟ انتي والشعر الزائد لحمك كامل. الا كتشوفيه في لحمك قوي وكثير بحال هكا دابا في يديك رجيلات كتشوفيه قوي وهذا، راه bien sûr غادي تحيدي وغادي ينوض، ماشي غينوض قوي، غادي ينوض حرش، حيت اصلا الزغبه ديالك هكاك دايره، فهمتوني؟ وزيد عليها الطريقة ولدي، زيد عليها الطريقة كتفرق. راه كنديروا العكس ديال الزغبه. دابا الزغبه نايضه هكا، غادي نحيدو هكا، ماشي الزغبه نايضه هكا وغادي نبدا نحيد انا بهكا، لا. وحتى اللحم ديال يديكم البنات بال rasoir ما تحيدوش بديك الطريقة ديال يديكم ولا ديال رجليكم. بحال دابا الزغب داير هكا، نتوما كتجيو كتحيدو من هنا، لا، حيدو هكا، العكس ديال الزغبه. وكتقولي لك لا راه تتنوض، راه كذا. امجد، على حسابكم نتوما. تيتي تيتي، هاك هاك هاك. قلت لكم على حسابكم نتوما، على حساب الشعر الزائد ديالكم، وزيد عليها راه حتى الطريقة ديال التحيات كتلعب دور. نقي حجباني شويه. بنات، دابا طراسيت حجباني ياكو، طراسيت على حساب la forme اللي بغيت نديرهم شوية رقاقين هاد الخطره، حيت الخطرة اللي فايته درتهم غلاض. صافي، وغادي نبقى نطبق بحال هكا. عرفتوا الصبغه ديال الحجبان كتهني الصراحه، الاقل بعدا كتهني غير بحال هكا ديك السيمانه، كتهني كتهني. صافي، دابا غادي نصبغ، من بعد منين تنشف كلشي وغادي نغسل. المهم غادي نحسب على حساب la forme اللي بغيت، غادي نحسب تاعنا، غادي نصبغ على حساب la forme اللي بغيت. وهنا القدام غير غنخففو صافي، غادي نديرو خفيف هنا من القدام باش ما يديرش. شفتوا من هنا خفيف، والحاجة اللي خرجت ليا راه غادي نقيها بال coton-tige وصافي، هذا ما كان. صافي البنات، المهم راه حجباني راه صبغتهم مسحتهم وكلشي. شوفوا la forme خرجت زوينة عجباتني. صافي، دابا غادي ندخل ندوش وغادي ندوش لولدي. خلاص راه فطرنا، دابا غادي ندير شي حاجة للغدا نتغداو باش نلبس باش نمشيو ان شاء الله باذن الله. المهم انتم معايا، اي حاجة كانت راه غنصورها لكم، وغادي نحبس لكم هاد la vidéo منين صافي نكون باغا نشد الطريق، غادي نحبس لكم هاد la vidéo. voilà، بقاو معايا. صافي، بغينا دابا نمشيو ياكو. حطيت اللبسه ديالي هنايا، هادشي اللي غادي نلبس. غنلبس هاد الكسيوه هادي، راه فايتي هذا وريتها لكم في la vidéo اللي قبل، مع هاد الشال في ال rose، sac وصنداله. صافي، وغادي نبدل البوشيطه للتليفون، غادي ندير هادي اختي في ال rose، شحال فنه. في هادشي اللي غادي ندير البارفان ديالي وهذا، وغادي نلبسو كلشي. خلاص راه لبس ولدي وكلشي، دابا غادي نلبس وغادي نمشيو. المهم دابا البنات بغينا باش نمشيو، غادي ندير la crème solaire ديالي. المهم راه لبست. غادي نلبسو كلشي، ايوا صافي غنمشيو ان شاء الله باذن الله. كنت غندير la crème solaire ديالي، كثرتها شويه، راكم عارفين الطريق، راكم عارفين راكم عارفين. المهم خلاص، la vidéo الجاية غادي تعرفوني فين، اش من مدينه، علاش غادا. المهم كلشي غتعرفوه ان شاء الله. هانتوما خلصتوا معايا حتى نتوما معايا. خصني نديرها ليديا. راكم عارفين الشمس، خليوها على الله. Voilà، دابا غادي ندير ال blush ديالي، نديرو شنو هنا. اصلا هذا ما كيطبعش، واخا يبقى مده ومده. شوفوا شحال غزال فن هذا ال blush هذا، شوفوا شحال فن، عرفتو حلو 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 حلو. شوية فيه واحد الريحة، واحد المذاق impossible. شوفوا ليا la forme ديال الحجبان شحال حمقاتني، جات غزاله. نتوما الحبوبه زدت حمرتها اكثر اكثر. صافي voilà، انت اخت يا اختاه، هانتيا هانتيا. صافي دابا حنا واجدين. ال sac ديالي غادي ناخد نا ما يمكنش ناخد منه البارفان ديالي. هادي يلا خديتها، هادي كتحمقني ما يمكنش. الله شحال فنه، كناكلها عرفتو راه كنصرطها. صافي هكا نكونوا وجدنا. دابا غيجي ولدي نلبس ليه وكلشي. كنت غنحبس لكم la vidéo هنايا، غنقول لكم حتى la vidéo الجاية ان شاء الله. قدروا معايا البلاصة فين غنكون غادا. ما حبستش la vidéo هنايا، راه غادي نقدر نزيد لكم شي حاجة. مهم شفتكم هو هذاك، ما شفتكمش، مع السلامة. صافي بيبيات، هذا هو la vidéo ديالنا. كنتمنى يا ربي يكون الاعجاب ديالكم، كان خفيف ظريف على قلوبكم. غنقول لكم انتظروا الفيديوهات الجايين ان شاء الله باذن الله، غيكونوا شي حاجة اللي زوينة و spéciale. هذا ما كان، كنبغيكم بزاف بزاف وشكرا بزاف على les commentaires ديالكم. غنقول لكم بسلامه عليكم، تهلاو ليا في ريوسكم، بسلامه، bye bye.